والله ما ارتبط. الله ياخذ اللي حاط عينه عليك صراحه. يقول انت الوحيد اللي امك ما قالت لك 100 فين تتفنن، وانا معك صراحه. دموع بدموع جايبون عليك صايره حلوه ومربربه، وغصبا عليك تنزل مثل الورده تشمها، عوف الطويله قاعده يممها. ما حد بحالها. شوف القصيره حلوه اوكي، والطويلة بشع شكل، بس هذا يعني المنطق. بس في كثير طوال حلوات، وفي كثير قصار، كثير مرة قصار زق زق، قاعد أقصد اللي هي البوي. أما في كثير بنان قصار ترى ما حلوات يعني. شوف لا شوف النقطة الثانية انسوها، بس إنه يعني ترى في كثير طوال حلوات أوكي، بس متى يصير الموضوع ها مو بزين؟ لما تكون طويلة تاخذ قصير يا ما الموقف يعني كذا، ما تتخيل ليش ما تدري صراحة. وما انصح اي وحدة طويلة تاخذ واحد قصير. شباب قسم بالله شعرها تقلدت سوني شعرها. استغفر الله العظيم.